السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده انا طالعه لكم فيديو بسيط كده، عايزه احكي عن حاجة حصلت امبارح، كانت على النازل يعني على النت. كان في حفلة تخرج امبارح، الفيديو مشهور على النت قوي، لبنات كلية، يعني كلية بنات وكده. فطلعت دكتورة تقريبا او المقدمة بتاعت البرامج الحفلة، مش متذكراها يعني، معرفش هي مين. المهم في تقديم الحفلة والبنات واقفة، وطبعا أهاليهم بابا واقفين في حفلات التخرج. المهم إنسانة يعني مش عارفة يعني اللي عملته ده يتفسر بإيه بصراحة. يعني أكيد أكتركم شاف الفيديو، اللي ما شافوش يبحث عليه ويشوف. أنا مرضتش إن أنا أحط الفيديو لكم كده، عشان إيه؟ ما ينفعش إن احنا نحطه، عشان هي لو عايزة تحكي على فيديو زي ده ما ينفعش يعني. طلعت مش عارفة هي دكتورة أو إيه تقريبا يعني، بتقدم الحفلة، فطلعت ندهت على بنت خريجة في المايك قدام أصحابها وقدام أولياء الأمور وكده، وحرجت البنت. طبعا التصرف كان تصرف زبالة. طلعت بتقول لها أنا مش هرضيش إن أنا أقدمك بنفس اللفظ كده. ندهت على البنت في المايك وهي واقفة فوق على الستيج فوق قدام الخريجات كلهم وأهاليهم، وقالت لها، البنت طلعت طبعا على الستيج فوق، فقالت لها بنفس اللفظ كده ان انا ما يشرفنيش ان انا اقدمك في حفله التخرج. طبعا الكلمه مش مقبوله نهائي، ايا كانت انت مين، او دكتوره في الجامعه او اي حاجه، ما ينفعش انك تحرجيها في يوم زي ده قدام اولياء الامور، قدام اهاليها وقدام زمايلها، وتكسر الفرحه اللي هي كانت فيها بالطريقه دي. هو في موقف حصل وهي اعتذرت لي، كنت قلت كده، قلت انها اعتذرت لي وانا قبلت الاعتذار، ورجعت تاني ما قبلتهوش. يعني انت قبلتيه في الاول وترجعي تاني تحرجيها؟ طب قبلتيه ليه من الاول لما انت الاعتذار مش كافي بالنسبه لك؟ قلت انا قبلت الاعتذار، قلتي انا قبلت الاعتذار، وترجعي بعد كده تقولي لا على الستيج في المايك، تقولي لا هي اعتذرت لي بس انا وكنت قبلت الاعتذار، بس انا ما يشرفنيش دلوقتي ان انا اقدمك في الحفله. فطبعا يا جماعه كان التصرف وحش جدا جدا جدا، وشكل البنت يعني بصراحه كانت شكلها يصعب بصراحة لما على الستيج فوق قدام الناس وقدام أصحابها في حفلة التخرج وكده، ويحصل حاجة زي دي لها. فكانت البت يعني شكلها بصراحة مش كويس بالنسبة للست ده. قالته أيا كانت هي مين. أنا حبيت بس أتكلم عن الفيديو ده وأقول لها عيب وما يصحش اللي أنت عملتيه ده، وما ينفعش أيا كان أنت قبلت اعتذارها ما تحرجهاش في المايك قدام، ما ينفعش. لو حد طرفك مش هتقبلي إن يحصل فيه نفس اللي حصل للبنت دي. بس ده كان على الفيديو بس يا جماعه، لان الفيديو نرفزني بصراحه امبارح، اللي هو كان منتشر، واكيد كلكم شفتوه. واكتبوا لي كده وشوفوا رايكم ايه في الفيديو اللي منتشر تحت.